الله أكبر. معركة اليرموك خالد، الطريق إلى فسطاط المسلمين. الله أكبر. هاي. لا تحت تحت كمان، على اليمين على اليمين. الشركة مبينة؟ ايوه. ها؟ 23 واجب عليه. شفت وجهه لغاد، وجهه لغاد. وشو بالله؟ شفت وين وجهه؟ ابو حنيفة، ابو حنيفة اطلع لبرا شوي. تعال شوف. فرج، خلي مكان لغيرك. وين؟ شوي خلينا نتفرج. وينها؟ هاي شو التلفزيون؟ تفرجي. وينها؟ هاي تحت تحت. لا 117. هاي هون هون فوقيها فوقيها، هاي على يسارك على يسارك. ايوه هذا هو 23. شفته؟ وين؟ هذا العسكري شايفه؟ شوف الدخان تبعه، هذا ضرب. شفته؟ شفته؟ عسكري لابس قميص. خليها قريبة. عليكم السلام. هو مدخن كمان. وكل عساكر حيولا. احكي مع اللاسلكي يتعامل مع المضاد. عساكر. ست الحيولاء اللي عن الاسد. عساكر حوالي. وين؟ حوالي 23. 10؟ جملة عساكر. والله مرتاحين يا زلمة ولا كأنه في شيء. بعدهم ما كشفوش الاقتحام، كاشفين الاقتحام ولا بينوا الفيترين. شو قاعدين نشوفهم اخوي على ناظور؟ لا على الكاميرا. الكاميرا مبينين عليه؟ ورجينا شوي، خلينا شوي نشوف. بس نشوف هذا مكاني راسي. لا حيوان المضاد. الهاون مساق الهاون، لا هاون ما نافع ولا دبابة حتى. ولا كانوا الدخنة. هاي راسمي فوق. ايوه شوف 23 وين مترسم؟ ايوه هذا النسق اللي عليه جيش بس. هاي جاي قذيفة هنا، شايفة؟ أنا خالص خجلونا.